أول حاجة هتلاحظها التوسع العمراني في القاهرة وظهور مشروعات جديدة بتستهدف الطبقات الراقية بشكل أكبر. ومع دخول الحرب العالمية اتأثر الاقتصاد المصري بشكل كبير، ورغم التوسع العقاري إلا أن الحرب أثرت بشكل كبير على سوق العقارات. الأسعار وقتها ابتدت ترتفع بشكل جنوني، والطبقة الوسطى ابتدت تواجه صعوبة في الحصول على أماكن سكنية تتناسب مع إمكانياتها. ورغم التحديات الاقتصادية الملك فاروق استمر في بناء الأصول الملكية زي قصر القبة وقصر عابدين، وخصوصاً قصر عابدين اللي كان جزء من خطة أكبر لرفع مكانة مصر عالميا. والقصور ديت مش مجرد مباني، ده رمز للقوة والرفاهية، وجذبوا بيها استثمارات من الطبقة الراقية من داخل مصر وخارجها. مش ملاحظ حاجة إن ده بيحصل حاليا في 2025؟